بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ جمعة مباركة عليكم يا حبايب قلبي. هنعمل مع بعض النهاردة الجلاش بطريقة حلوة جدا. يلا نشوف مع بعض هنعمل ايه. قبل ما نبدأ، قبل ما نعمل أي حاجة، نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يلا نبدأ يا حبايبي، نشوف هنعمل ايه مع بعض. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يلا نبدأ مع بعض هنعمل ايه. صلى على الرسول كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. كده انا معايا لفة الجلاش، انا هقطع معاكم واحدة تانية. قطعتها 3 قطع كده. ناخد ايه وحدايتين بس، انا ايه غطيت اللي فاضل معايا عشان ما تنشفش. ماشي، هنعمل ايه بقى. نتهم كده سنة كده. كده المكسرات الموجودة عندك بقى، شوف انت بتحب ايه. وانا طبعا حطيت اللهم صل على حضرة النبي، حطيت كده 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 كده. قرب ايدي للكاميرا اهي كده اهو اهو. في الاخر هنقفل كده اهو، هنعمل كده اهو. نعمل كمان واحدة. هخلص اللي انا قطعته ده واقطع معاكم واحده تانية نشوف انا عملت ايه مع بعض. بس انا حابه بس اوريكي ايه بنعملها ازاي. انا عامله وحدتين 2 بس عشان يبقى خفيف زي اللي احنا بنشتريه من بره كده. الحاجه دي بنشتريها من بره غاليه جدا. قلنا نعمل حاجه حلوه بقى، كل يوم طبيخ بقى. نعمل حاجه حلوه النهارده، يا رب تعجبكم. وسهله جدا للبنات حبايبي الصغيرين اللي لسه داخلين المطبخ اهو، ما شاء الله سهله جدا. انا عندي السوداني في الفريزر، بس انا بحب الزبيب وجوز الهند اكتر. كده كده كده. انا بكلمها معانا اسراء في المطبخ، هي بتعمل اكل وانا بعمل حلو. عامله لنا اسراء، عامله لنا مبكبكه النهارده، بس هخليها تصورها لكم مره تانية بقى، لان هي بتصور لنفسها. بص كده اهو، مفيش اسهل من كده. شايفينها كده ما شاء الله. انا طبعا الصينيه دهنتها سمنه ورصيت فيها زي ما وريتكم كده. اكمل بقى وارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي لان انا كنت جايبه العلبه فيها 3 من ده، فانا قلت ايه هنقطعها مع بعض اهو، لان انا تحت التانية ما وريتكوش انها تحت ازاي اهو. تمام كده. بس انا كنت حطاها بس ملفوفه عشان ايه ما تنشفش. نعمل ايه بقى. ناخد 2، انا باخد 2 بس اهو. الوصفه دي يا حبايبي بتتباع غاليه جدا بره، طبعا تركيا هي اللي بتعملها. المصريين طبعا بيعملوا احسن حاجه، هما كمان بيعملوا حاجات حلوه في بيوتنا. انا مش حابه اطول عليكم الفيديو بس عشان الناس بتزعل، بس لازم نشوف احنا بنعمل ايه. يعني انا بصراحه ما بعرفش اسرع الفيديو، فده اللي بيخليني ايه بعمل اطول معاكم شويه. ممكن اهو كده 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 كده. نتكب بصوابعنا كده، ودي عليها في الاخر كده نغطي بيها اهي اهي. نجيب دي كده ودي كده. استنى بس عشان فتحت من هنا. ايوه كده ودي كده. شايفينها كده؟ يا رب التصوير بس يكون ايه اهي. وبرص طبعا اللي انا عملته اهو، رصيته هنا اهو اهو. هكمل بقى وارجع لكم تاني.
ده طبعا انا رجعت لكم تاني لان ده فاضي طبعا. الاستاذه اسراء مش بتحب فيه اي مكسرات ولا اي حاجه، فانا عملت لها ايه واحده لفه كده فاضيه. مش اسرع من كده يا جماله. نعمل مع بعض واحده كمان فاضيه. انا حاسه ان صوت البوتاجاز هيطلع في الفيديو وارجع ده ابقى اظبطه تاني، مش عارفه ليه. عشان كده بقول لإسراء غني لي. إسراء مش هتغني لان انا عارفه ان الفيديو هيتعمل تاني. انا مشغله على فكره والله. بس انا مصورها فيديو. صورت ايه؟ شفتوا إسراء؟ والله اني شاطره. بشيرها عندي اهو، خليكم بس فاكرين. اخلص انا بقى الكميه كلها وارجع لكم تاني. الصينيه طبعا ما اكتملتش. انا كنت مفكره ان هعمل شكل تاني، يعني كانت فيها 3 لفات من دي، مش عارفه ليه بقى ما ايه ما اكتملتش. نحط بقى سمنه كده. اوكي يلا وندخلها كده. نشوفها بقى بعد ما تخرج ونحط لها الايه العسل بتاعها. كده طلعت من الفرن يا حبايبي. ها ننزل بقى العسل بتاعها. طبعا احنا عارفين بسم الله الرحمن الرحيم. كوبايه السكر. انا حطيت 2 كوباية سكر عليهم 1 كوباية ميه. ايه رايكم بقى كده؟ مش هكتر طبعا، الشباب بتوعي مش بيحبوا العسل الكتير. نرصها بقى مع بعض كده. بسم الله. اشوف من تحت ما شاء الله ولا قوة الا بالله. سيبها ساحت. قولوا لي رأيكم بقى. بجد ريحتها. انا حطيت طبعا شوية فانيليا في العسل بتاعها وهو على النار كده. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. لحظة واحدة. لا خلصنا، ما اخدتش مننا وقت خالص. إسراء كانت جنب بتعمل الاكل وانا عملتها، ما خدتش في ايدي نص ساعة. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. وقبل طبعا ما ابدا كنت حطيت العسل بتاعها على النار. كوبايتين سكر على كوبايه. انا حطيت 1.5 كوباية بصراحة مية. ماشي. لحظة اوريكم الكوباية اللي انا عملت بيها. كوبايتين سكر من دي، عليها كوباية ونص مية على عصرة ليمون. بس كده خلصنا اهو. يلا كلامكم الجميل. اللي ما عملش اشتراك يعمل. نصلي على النبي كتير يا حبايبي، واشوفكم على خير باذن الله في رعاية الله.
دي عمايل إسراء، عملت لنا مبكبكة وبانيه، مفيش أجمل من كده. طبعا زي ما انتوا عارفين انا قلت لهم يوم الجمعة مش هعمل لكم اي حاجة، بس قلت اعمل لهم حاجة حلوة النهاردة. ماشي، يا رب تعجبكم بقى. طريقة بقى ان شاء الله تعملها معاكم مرة تانية ونشوفها ازاي.